هلاو حبايبي، نورتوا اليوتيوب. اللي ما يعرفني حأعرفكم على نفسي. أني هدى من العراق، سكني بغداد، طالبة جامعية مرحلة ثانية، قسمي تربية، اختصاصي لغة عربية. اللي يحب يتعرف علي أكثر وأكثر خليه يتابعني، حأنزل يوميات عن حياتي. أني هدى، ويا ريت تتابعوني وتسووا لي لايك، ويا ريت أشوف هم تعليقاتكم الحلوة اللي تخليني في طاقة إيجابية، وشوية يصير لي واهس إنه أنشر بعد وبعد، أنشر أكثر وأكثر من مقاطع وعن حياتي اليومية. اللي يحب عن حياتي مثلا جامعية أو اللي بالبيت أو سفراتي وطلعاتي، براحتكم أي مكان أنا حكون متواجدة وياكم، حعيشكم المكان اللي أنا بيه. وكيفكم أنتم، شنو تحبون أني حكون وياكم. فهذا أول فيديو باليوتيوب، حتشوفوني شوية مرتبكة وكذا وهاي، لأن شوية بعدني ما متعودة إنه أحكي باليوتيوب وهاي، راد لي فد وقت على مود أتعود، فسامحوني وأعتذر من عندكم إذا كنت مقصرة وياكم بكلام وكذا. وشوية الكلام إنه بخجل وهاي، لأن أول يوم أسوي فيديو، ويا ريت أشوف تعليقاتكم ورأيكم بكل شي اللي أسويه أني، حتى لو مو باليوتيوب، بالتيك توك مثلا. فأني أحبكم كلش هواية متابعيني، وراح أكون ممنونة لكم، لأن أنتم راح تكونون عائلتي وجزء من عندي أكيد، لأن راح أشارككم يومي وكل شي بحياتي. أوكي، فيا ريت أشوفكم يوميا، وأشوف تعليقاتكم وأشوف اللايكات، وأحبكم كلش كلش، وأحبكم هواية هواية كلش هواية. لا تنسون اشتراك بالقناة، ويا ريت تفعلون الجرس على مود تجيكم الإشعارات، وشكو شي أنزله أنتم تشوفونه، وتعليقاتكم، وبس اللايك. باي باي.